هذا العامل اللي يشتغل بمهنة هذا صانع الحياة، وصانع الحياة يحترم. مو النبي صلى الله عليه وآله يلزم له ايد عامل يهزها يقول انها يد يحبها الله ورسوله؟ واحد طب عليه جاي استوى ذاب بالمسحة وجاي وايديه خشنة وبيها مجل، النبي اخذ ايده، شاف ايده، شافها هاي رايحة تعبانة، قال انها يد يحبها الله ورسوله. ارجوك اليد التي يحبها الله ورسوله مو عار، هذا مو عار ان يكون عامل فيعير